في شيء غلط قاعد يصير ترى. خاسي خاسي. حست اني موجود. اوف حست. خل الذين. اوف صدمتني والله. شافت كذي درت اني فوق ولا وطلعت بالمكان اللي انا موجود فيه. اوف ايش هذا كلام؟ من صجش؟ أنا هنا. لا تنحاش لا تنحاش لا تنحاش. البنت وياه. شنها مولان اللي بالطوف. أول مرة يكون في طريق تصدق؟ ما ادري ليش حاسس انه في شيء راح يخرعني هني. حاسس انه في شيء راح يخرعني. المفتاح. والله حسيت اخترعت، حسيت. اخو الذين طاح نصي. اوف، طفيني ولا شنو هذا؟ هو ده المفتاح. شلون بالله بيبه من فوق؟ اسانسير عشان اجيب المفتاح. هذا الاسانسير حق المفتاح. زين، Hi Sanchero, welcome. انزين الكبتات كلهم نفس الشيء الا هذا. هذا مبين يا يندز يا شو اسمه، بس شلون؟ I know. تكفى قول لي مو ذكي. لا ما ينسحب. لاحظت؟ ايوه. ايه، علق النت شوي. ف I'm back. علق النت شوي. Yeah. Oh. ولا كم واحد لازم يبقى أربعة. وعليكم السلام، هلا والله. Welcome two left. ولا من وين يبل two؟ غريبة، يعني لازم اسوي والله. آه. إنه لغز يا صديقي. يبته يبته. ولك شنو هذا المكان غاب والله؟ شنو هذا والله؟ كل ال ugly things هني. شوف العيوز، طباخين، ال visitors، خنزير. اللعبة اصلا ما تخرع. ايه هين. كل هذا شنو؟ هذول الأربعة الوحيدين اللي موجودين هني. بلى كاهو المتين، كاهو ابو خشم، كاهو ابو عيون هذا، وهذاك الشايب ما ادري ايش صاير. الوحيدين اللي موجودين. One more. ايه كاهو صح، العيوز هذه موجودة صح. اي والله صدق صح. Uh-oh. اظبطك اظبطك. الحين انه فخ، انه فخ. هذا اذا شلته بتتبطل العيون، شو اسوي يعني؟ ال offering ما راح يسوي شيء. دريت انا بس شنو لازم اسوي؟ هني شيء غريب شوي. ما يمديني انحاش اتوقع، ولازم اسكرها. هني في offering. تحت بس ما شلون احط ال offering تحت التمثال وانا ما اقدر اخذه وياي؟ شوف ما اقدر اخذه وياي. ما اقدر اخذ offering معاي الغرفة الثانية. فشيء غريب. ايوه انحاشنا علينا هاللغز. في صوت تلاحظ؟ اي والله في شيء خرع هني. شفته؟ شفته اللي قاعد يطلطل؟ شيء صغير قاعد يطلطل. لا لا لا، في احد قاعد يطلطل. تعبت. لا شفته، في شيء صغير قاعد يطلطل. شفته؟ كاهو فوق. كاو كاو كاو. اوه مشت الام. الام مشت. دام الام مشت اقدر اروح اخذ المفتاح. بس في ناس صغار حجمي قاعدين يفترون. الحين شفتوه ولا ما شفتوه؟ ايه طلعوا اليهال. هذه سحر الام. انت تستعبط فلافي، انت تدري قاعد تستعبط. ايه اشكالهم وايد. The power of light. والله تتعب نفسيا من التوتر يا أخي. والله تعبت، تعبت نفسيا، توترت وايد. انقذوني. والله العب بس هني قاعد اتعب نفسيا، قاعد اتوتر وايد. اوف. ها الحيوان يا بسرعة هذا. شوفي طلطل بعد. لا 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 لا، حسافة، توترت. اشوى مو بعيد. لا، الحيوان طلع من تحت الكبت، الكلب. ايه لاحظ؟ اخ، لا بعرف الحين شلون ابطل هذا. اوكي. ال light قاعد شوي شوي يتحرك. نشوف هني. قاعد اقول انا ال light كل شوي قاعد يسوي لك بيتي بيت بيتي بيت. الحياة. اوه خل الذين الاختصار. ضدته ها؟ كفوك الطيب. والله كل هذا عشان ابطل الباب. Boss fight. Boss fight. Me have light. اضبطك حبيبي. والله شكلي بروح فيها الحين. شكلي بروح فيها. والذين اوه اوه okay، يخو الذين اللغز. اوف، طلعت هذه هي. ومسكينة، مع ان تشوفها ضعيفة ومبين عليها young طول هالوقت، اخر شيء طلعت عيوز. هي عيوز ولا فيها شيء، ما يندرى. اذا عيوز بعد خلاص عشتي حياتك يعني، هذا الحين انت كبيرة بعد لازم تستحملين. بس اذا لا وهي صغيرة كذي، لا قصة محزنة تصير. اوف الصدمة، اشوى ان ما حد خرب علي. اوف كسرت خاطري، تصدق والله كسرت خاطري. الحين عرفت ليش هي كذي. شافتني. لعبة رعب تخرع ترى. والله لعبة تخرع. تعبت نفسيا، ما ابي اجدم. يجيني احساس اني ما ابي اجدم، عرفت؟ والله لعبة تخرع. اوف الموسيقى والهذا. اح. اوه. اي شيء، اي شيء. طلعت السالفة كذي. حرام. ويه. اوف. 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 جت. اوه. والقصة ضيق الخلق. ايه. حيل مسكين والله، كسرت خاطري السالفة طلعت كذي. لا لا. اوه لا، اوف ال plot twist، شنو هذا؟ اوف مسكين، هو اللي كلته. اوف الصدمة، اوف. حرام. لا. Oh my god, this is such the saddest thing to happen. لا حرام، وايد حرام. ويه. Dude لا، ضاق خلقي. اوف، شلون الواحد يتوقع كذي انه راح يصير؟ ضاق خلقي والله، ضاق خلقي. الصراحة صدمة، صدمة بنت كلب. صدمة بنت كلب. Oh my god، ما اقدر اتخيل شلون. النهاية صدمة، ما توقعت Little Nightmares كذي. لعبة Little Nightmares ما توقعتها كذي. Oh my god. Oh my god. Oh shit. Shit. Oh, now you can sleep in peace. ايوه خلصناها، خلصناها. اوف صدمة. ضاق خلقي والله. But guess what? What? بس والله صدمة، طلعت هي العيوز وصورتها موجودة. عيوز تخرع. You're playing to next. اي والله تصدق. Playing the next the second title ان شاء الله tomorrow.